الحقيقه النهارده انا كنت جاي اتكلم عن موضوع من مواضيع الطب التقليديه زي الضغط او السكر او الحاجات اللي زي كده. بس للاسف الشديد من كام يوم قريت خبر عن جريمه قتل في احد المحافظات، وبعدين وانا بتابع وسائل الاعلام عرفت ان القاتل اللي قتل زوجته بشكل بشع جدا كان بياخد مخدر الشابو. ودي الجريمة السادسة أو السابعة تقريبا اللي نسمع فيها عن المخدر ده بعد جريمة الإسماعيلية اللي اعترف فيها المجرم إنه كان بياخد مخدر الشابو. وبعدها سمعنا عن قاتل قتل زوجته وأولاده، وبعدها سمعنا عن قاتل تاني قتل زوجته، وهكذا سلسلة جرائم العامل المشترك بينهم هو مخدر الشابو أو الكريستال ميث زي ما بيتسمى في دول تانية كتير. فعشان كده يعني هحاول أوصل رسالة بخصوص المخدر ده عن خطورته، وفي نفس الوقت لو عايزين نحاصر السرطان الجديد نحاصره ازاي. بكل بساطه احنا ربنا سبحانه وتعالى خلق لنا في جسمنا ماده اسمها الدوبامين. الدوبامين ده الماده المسؤوله عن السعاده، في حد ادنى منها طول ما انا عايش موجوده في جسمي. نقدر نقول انها مخدرات ربنا سبحانه وتعالى خلقها لنا في جسمنا، مخدرات حلال ربنا سبحانه وتعالى اداها لنا عشان نقدر نعيش ونمارس حياتنا. الحد الادنى من ماده الدوبامين ده هفترض معاك هنبقى وحده من الدوبامين عايشه معايا طول الوقت بمارس بيها حياتي. لما باجي اعمل حاجه حلوه، يعني مثلا كلت اكله حلوه، سافرت سفريه كويسه، جبت عربيه جديده، اتفرجت على ماتش كوره فريقي كسب، الدوبامين ده بيبدا يعلى عندي عشان انا مبسوط سعيد. يبدا يعلى مثلا يوصل 15 وحدات كحد اقصى، وبعدين يرجع يتكسر تاني. ده الطبيعي اللي ربنا سبحانه وتعالى خلق بيه جسم الانسان. مخدر الشابو بكل بساطه بيروح يشتغل على نهايات الاعصاب وبيطلع كميه كبيره جدا من الدوبامين. اللي بيتعاطى المخدر ده اول ما بياخده بيحس باحساس من السعاده مفيش حاجه هتعوضه له تاني، ولا اي سفريه ولا اي اكله ولا اي حاجه هيعملها. فخلاص كده هو خد سكه الادمان وهيدمن من اول مره، لانه خلاص مفيش حاجه تانيه هتعوض احساس السعاده ده. يبقى هنا الادمان من اول مره، ودي اخطر حاجه. تاني مشكله في المخدر ده اللي هو انا شايفه اخطر من اي حاجه تاني، اخطر من الهيروين واخطر من الكوكايين واخطر من الحشيش، اخطر من اي حاجه، ان اللي بيبدا في سكه الادمان هنا ما بيكونش بادئ في سكه الادمان كمخدر بياخده زي مخدرات تانية كتير. بالعكس ده بيبقى انسان طبيعي جدا زينا كده، طالب في الكليه عنده امتحانات، واحد عنده مشروع عايز يخلصه بس مزنوق في الوقت، فبيجي واحد من اصدقاء السوق بيقول له بقول لك ايه، انا هديك حاجه هتخليك صاحي 3 ايام، خدها بس دلوقتي. ايه هي؟ هو مخدر الشابو، لانه بكل بساطه بيرفع نسبه الادرينالين بعنف في الجسم، فبيخلي فعلا المدمن ده او الشخص الطبيعي اللي هو لسه ما بقاش مدمن يفضل صاحي لمده يومين 3 ايام ويخلص المشروع بتاعه او يخلص الامتحان بتاعه، بس بعد كده مش هيعرف يبطله وهيكمل عليه وهيتحول مع الوقت لمسخ، هيتحول مع الوقت لمدمن مسخ من مدمنين الشابو. المشكله الثالثه في المخدر ده انه رخيص جدا وبيتصنع تحت بير السلم، لانه بيتصنع من ماده السودو افيدرين، ودي ماده موجوده ومنتشره ورخيصه سهل قوي انك تجيبها. فدول الثلاث مشاكل او الثلاث مصايب بتوع مخدر الشابو، ان هو الادمان فيه بيبقى من اول مره. تاني حاجه ان اللي هيبدا يدمنه هيكون انسان طبيعي جدا. تالت حاجه ان هو تصنيعه سهل جدا وممكن اي حد يصنعه عنده تحت السلم ومن ماده موجوده ومتوفره. اللي احنا شايفينهم قدامنا دول كان في منهم استاذ الجامعه، كان في منهم الطبيب، كان في منهم المهندس، وشايفين قبل الشابو كانوا عاملين ازاي وبعديه عاملين ازاي. طب كده احنا عدينا اول مرحله اللي هي مرحله الشغل الكتير ومرحله السعاده. هنخش بقى في المرحله الثانيه الخطيره جدا جدا جدا، مرحله السايكوزس. يعني ايه سايكوزس؟ بكل بساطه مدمن الشابو هيبقى فيه مؤلف قاعد في دماغه، مؤلف هيرسم له سيناريو وحوار وهيخليه ينفذ بناء على السيناريو اللي هو حطه له. زي ما سمعنا كده في قضيه الاسماعيليه ان المجرم هنا اختلق والف من دماغه قضيه الشرف اللي سمعنا عنها في الاول، وراح ونفذ جريمته اللي هي قضيه الشرف اللي هي اصلا مش موجوده، وراح ونفذ جريمته بناء على المؤلف اللي قاعد في دماغه اللي هو بيهيأ له حاجه زي كده. فبكل بساطه مدمن الشابو في المرحله دي في يوم من الايام هيتخيل ان مراته بتخونه فهيذبحها، هيتخيل ان ابنه بيسرقه فهيذبحه، هيتخيل ان جاره بيتلصص عليه فهيروح يقتله. عادي جدا، احنا بنتكلم عن مجرم عايش وسطينا عادي جدا زينا، مش عارفين ان هو ممكن في اي لحظه هيرتكب جريمه. فالمخدر ده بيصنع انتحاري
ضرره مش عليه هو لوحده، لا زي بقيه المخدرات، لا ده هياخد حد في طريقه، يعني مجرم هياخد حد في طريقه، والحد ده هيكون بريء ملوش اي ذنب في حاجه. فاحنا بنتكلم عن مخدر اخطر من اي حاجه تاني، لازم نشوف له حل ونواجهه. طب هنواجهه ازاي وهنعالجه ازاي؟ في دور على الحكومه او الحكومات عموما في كل الدول العربيه، وفي دور علينا احنا. الدور اللي على الحكومات، ماده السودو افيدرين اللي بيتصنع منها مخدر الشابو لازم نحاصرها ونمنع تداولها، وده فعلا بدأ في دول فعلا بدأت تحاصر المادة دي وتمنع تداولها. في أمريكا من حوالي 20 سنة كده في مطلع الألفينات كان عندهم عدد كبير جدا من مدمنين الشابو أو كريستال ميث بسبب إن السودو افيدرين كان موجود ومتوافر في الصيدليات. ولما بدأت الحكومة تحاصر المادة دي بدأت نسبة المدمنين تقل جدا جدا، ونسبة الجرائم الناتجة عن المخدر ده تقل جدا جدا جدا. فاحنا لو قللنا المادة الخام بتاعته هنقلل تصنيعه وهنبدأ نحاصره. طب بالنسبة لنا احنا بقى في سكة المخدرات دي، الوقاية خير مليون مرة من العلاج. وقاية بمعنى ان انا لو اشتبهت ان ابني او زوجي او اي حد اعرفه قريب منه بدأ في السكة دي، اطلعه منها مهما يكون الثمن، اطلعه منها مهما يكون الثمن. وما تقولش انا مالي، لا في الشابو تحديدا او كريستال ميث ما ينفعش اقول انا مالي، لان زي ما قلت لك من شويه مدمن الشابو ده في يوم من الايام هيتحول لمجرم وهيرتكب جريمه قتل. هتكون في مين؟ ممكن تكون فيك انت، فانت ما تقولش انا مالي النهارده، لان ممكن بكره الصبح القنبله دي تنفجر فيك انت. فهي مسؤوليه مجتمعيه. مدمن شابو واحد بس في عماره كامله ممكن ينسفها كلها، فدي حاجه ما ينفعش حد يسكت عليها، لازم كلنا نقف فيها وكلنا نتكاتف فيها. ده اول حاجه. طب بالنسبه بقى للي خلاص خد سكه الشابو وللاسف الشديد بدأ في سكه الادمان، الاقلاع عن مخدر الشابو بيمر بثلاث مراحل. اول مرحله هي اول اسبوعين، في المرحله دي انت بتتوقف تماما عن مخدر الشابو، وللاسف الشديد بتبقى الاعراض صعبه جدا. هنا انا هنصحك نصيحه واحده، اياك ثم اياك ثم اياك تبقى لوحدك. لو كنت لوحدك في اول اسبوعين او اول شهر وانت بتبطل المخدر ده، هيحصل لك حاجه من اتنين، يا اما هتنتكس وهترجع تاخده تاني، يا اما هترتكب جريمه، لان الاعراض بتبقى صعبه، اعراض الانسحاب بتبقى صعبه جدا في اول شهر. لازم يبقى حد جنبك، مراتك، حد من اصحابك، حد من جيرانك، ان شاء الله حتى امام المسجد اللي في اول الشارع. واحنا عندنا في مصر في رقم لمعالجه الادمان وفي سريه تامه، وان شاء الله يساعد ناس كتير وناس محترمين وكان ليهم دور وخلوا ناس كتير قوي تبطل. وكل الدول العربيه فيها برامج مشابهه في الانظمه الصحيه. ده اول حاجه، دول اول اسبوعين او اول شهر اللي هي المرحله الاولى اللي بتبقى صعبه جدا جدا جدا، ان انا ببطل المخدر، ابعد عنه تماما، واي مكان بيتواجد فيه المخدر ابعد عنه تماما، حتى لو اضطريت اني اتنقل من مدينه لمدينه اعمل كده، انا بكسب نفسي وبحمي نفسي من مصيبه هتوديني في 60 داهيه بعد كده. طب ده اول حاجه. المرحله الثانيه اللي هي تقريبا بتبقى من اسبوعين ل6 شهور او من شهر ل6 شهور، هنا انا هرجع لحياتي الطبيعيه تاني، هرجع امارس رياضه، هرجع اكل اكل صحي. في المرحله دي مهم جدا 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 ان اقطع علاقتي باي حد كان تسبب في دخولي الطريق ده. وما تقوليش انا مثلا قطعت علاقتي بيهم بس هم لسه عندي على الفيسبوك او لسه عندي فولورز منهم على الانستجرام. انت هتعمل دي اكتيفيشن لكل السوشيال ميديا بتاعتك وهتمسح كل ارقامهم وهتفرمط تليفونك، اقطع علاقتك بيهم تماما. لان في ناس قعدوا 10 سنين مبطلين وبعدين في مره قاعد على قهوه كده قابل حد منهم دول فانتكس ورجع تاني. بعد 6 شهور خلاص انت الحمد لله مبروك تعافيت من المخدر ده. انت هنا لو الحمد لله ثبت وعديت ال6 شهور دول، انت بعد كده مش هترجع للمخدر ده تاني، لان انت هتبقى دقت طعم الحياه الطبيعيه من غير مخدرات، ورجعت لصحتك ورجعت لحياتك ورجعت تاكل اكل طبيعي ورجعت لقيت نفسك بتشتغل احسن. فان شاء الله خلاص ربنا يسلمك وهتبعد عن السكه دي تاني. فاحنا هما 3 مراحل. المرحله الاولانيه اللي هي اول من اسبوعين لشهر، دي اصعب مرحله ولازم يكون حد معاك فيها. في امكانيه ماديه هنروح مصحه من المصحات الخاصه، مفيش امكانيه ماديه هنلجا لبرنامج مكافحه الادمان اللي في الجهات الحكوميه، او هنعزل نفسنا تماما في مكان بعيد مع حد معانا يساعدنا ان احنا نعدي اول اسبوعين لشهر. المرحله الثانيه هنرجع لحياتنا الطبيعيه اللي هي من شهر ل6 شهور، بس احنا كده خلاص جسمنا بطل السم، يعني جسمنا خلاص مش محتاج السم في حاجه، لكن نفسيا انا ممكن ارجع تاني. هنا هنقطع علاقتنا بكل القديم اللي كان تسبب ان انا اتحول لمدمن. بعد 6 شهور
الحمد لله خلاص، يبقى ان شاء الله هنكمل وهنتعافى ومش هنرجع للسم ده تاني. يا ريت نتكاتف كلنا اننا نواجه السرطان ده. يا ريت رسالته توصل لكل اللي سامعني دلوقتي، وان شاء الله نقدر نحاصر المخدر ده زي ما دول تانية كتير على فكرة مرت بنفس المشكلة دي قبلنا وقدرت تحاصر الشابو او الكريستال ميث، وتقريبا قلت نسبة الادمان عندهم جدا. وصدقوني المخدر ده لو انتشر اكتر من كده هنشوف جرائم قتل اخطر من كده بكتير. كلنا هندفع الثمن لو المخدر ده انتشر اكتر من كده. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.